غنقول لك، هاد الخدمة انايا كتجيني، اش غنقول لك، تجيني انا حلال في حلال، ما نكذبش عليكم، كتجيني انا حلال في حلال. بس الخدمة كنمشيو نضربو تماره وحده، كنعرضو. انا بعدا ملي تنكون خدامه شقي تنعصرو فارق الحوايج اللي تحت كيرمي الضون وكويكسي وما كتعصرهم. والله لا تيخدم معاها. شي واحد تيقول لك هذيك الخدمة ما عرفتش صحابي فيها، هاد الخدمة زوينه. كنضربو تماره وفيها الفلوس، فيها الفلوس. نهزي روسنا حنايا، هزين والدينا، هزين الخوت، وليداتنا، الاولاد، شحال من حاجة. درنا منها، درنا منها، ونكذبوا على الله، درنا منها. كنا هاد الخدمة شريفه، هو انا بعدا بالنسبة لي الخدمة شريفه، ما نكذبش عليك، انا نقول لك الواقع. ايوا نقول لك حنا شي حاجة ما عندنا ما نقولوا لك، حلال في حلال. شوف الخدمة ديالك حلال في حلال، كتعصري شعرك، كتعصري حوايجك. ما فهمتش القضية ديال كنعرق عليها، راه كلشي كيعرق عليها، حتى الاخرين راكم عارفين حتى هما تيعرقوا عليها. زعما الانسان ملي كيعرق شي حاجة صافي راه حلال، حتى الشفار راه تيعرق عليها، راه تيسبب، عرفتي كيولي الشفار بالعرق حتى هو نقولوا له حلال. واش نقولوا؟ قلتي حلال حلال، حنا ما نقولوا حتى شي حاجة. الا بغيتو تقولوا نتوما شي حاجة قولوا حلال.